مرحبا في ضيافة اللي مصخين حاله وماله ما تكلف بالمجالس غير الضيوف الكرامة بارك الله في محل بالوفا تفخر رجاله والمعزب محترم يفرض على الضيف احترامه البقى في ضيافة اللي كاسب انقاله وطاله فايح العالي زبون الطيب يا مال السلامة هي. من يا بالمداح والنوم سما يكنز رياله والشباب كاسب النوم سلا يوم القيامة صاحبي عيضه لي صلى يا بيحة والعقاله علم وهي جو قاله لا وانه بالعمامة الخيال الزين يا عساس الخيال الزين يا عساس بشر عن خياله وصل لا نجد ولا غار في ساحل تهامة ما نصلي غير الارض ربنا جل جلاله وانت مشغول وردت في حيط فطعوس الثمامة انت ودك بالمطر يمطر على الكامل لحاله ضقت يوم معزب الضيفان مخشرك بطعام ضقت كل ما حصلت هندي من هنود البقالة قلت بوها النود جاك هارب عن عمامه الغمامة كيف تجلى عنك يا راع الخيال اطلب الخلاق حتى تنجلي عنك الغمامة أمس شفنا عمك اللي كنت عنده بالكفالة أحسب إنك بعد ذاك اليوم جددت الأقامة البقيلي مع بقيله للشكاله وش بقاله الصالح
شوف الجو حايم ما رغي بيا حمامة. وبكان مر وسر وقهل المروة والجمالة وانت تخطي لو عطاك الله من رقبته النعامة. البقيلي ما مشى درب الخيانة والنذالة ما يذمون الشجيع على الرخومة على الرخامة يا محمد علموني يوم قدمت استقاله والملك سلمان ما يمشي نظام لا نظامه فيك عرق من النذاله كالجهالة ما يزور في تواريخ العرب غير الهلامة هل غشيمي خمخم الفنجال ويحسبه بياله ما نلومه يا شبابه معذرينه بالغشامة أنت طالب فاخر الأيام صاير مثل الآلة والمدرس لا تذمه بعد يعطيك العلامة تدري اني سيف صاطي وانت مثل ابو محاله لا تجنبني عن دروب الهدى والاستقامه انت نازل وسط سوق فيه شده وارتحاله ودك بدرب السماء